وفي نهاية الشهر الحالي من المقرر أن يصوت البرلمان الجزائري على قانون جديد يسهل تشكيل الأحزاب في إطار عدد من الإصلاحات السياسية والدستورية التي وعد بها أو وعد بتطبيقها الرئيس الجزائري عبد العزيز بوتفليقة. ونتحول إلى الجزائر. معنا من هناك الأستاذ عبد الله جاب الله رئيس حزب جبهة العدالة والتنمية. يعني بداية أستاذ عبد الله، هل هذا التفاؤل اللي بدأ في تصريحاتك مبني على معلومات أنه في تسهيل لتأسيس أحزاب إسلامية جديدة في الجزائر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هو فيها وعود واضحة يعني من السلطات العليا بإجراء إصلاحات سياسية جادة وعميقة. الملاحظ أن سير هذه الإصلاحات فيه بطء، لأن الأحزاب المتواجدة في البرلمان لا سيما ذات الوزن تدرك بأن وجودها في البرلمان في المراحل السابقة إنما كان بسبب التزوير ولم يكن بسبب ما تتمتع به من مصداقية، وهي تخشى اليوم من منافسة جادة في الانتخابات القادمة، لا سيما مع تغير الأوضاع الأوضاع الأمة في العالم العربي وما شهدته من بروز القوى الإسلامية لما احترمت إرادة الأمة في الانتخابات، مع تغير أيضا الموقف الدولي الأمريكي والفرنسي والبريطاني وما إلى ذلك. ولذلك هي تخشى على نفسها، فمارست كل أنواع الضغط من أجل تأجيل وتعطيل عملية المصادقة على القوانين التي تسمح بعد ذلك بفتح الباب السياسي أمام القوى السياسية الجديدة. ولكن مع هذا نحن نعتقد بأن هذا الأمر هذا ليس محل اتفاق على مستوى النخبة النافذة، فهناك من النخبة النافذة من يريد التعجيل بفتح المجال السياسي أمام القوى السياسية، ثم هناك أيضا أوضاع ضاغطة على المستوى الإقليمي وعلى المستوى العالمي، ولا بد أن يوجهوا رسالة واضحة تعبر عن صدق النية في الإصلاح، في إجراء الإصلاح. يا أستاذ عبد الله، أنت قلت في تصريحاتك الأخيرة أن الحزب لم يحصل بعد على موافقة من وزارة الداخلية بخصوص الاعتماد، لكن هل يعني في قوى يعني الآن داخل النظام تريد أن تفتح يعني متنفس ربما لهذه الأحزاب الإسلامية اللي ظلمت ويعني منعت خلال الفترة الماضية؟ اي نعم، لأن المنع في الفترة الماضية هو منع غير دستوري وغير قانوني. دستور البلاد يكرس التعددية السياسية، القوانين تكرس أيضا التعددية السياسية، ولكن بعض النخب النافذة استغلت نفوذها استغلالا يعني غير مشروع، فعطلت أغلقت المجال السياسي وعطلت اعتماد الأحزاب. لكن اليوم كما هو واضح ومعلوم هناك الكثير من المتغيرات على كافة المستويات الإقليمية والدولية، ولا بد من مجاراة هذه المتغيرات ووضعها في الحسبان. الجزائر ليست بلد يعني معزول عن العالم، بل هو في قلب العالم ويتأثر بما هو موجود هنا وهنالك. ولذلك نحن نراهن على أن الرأي القائل بضرورة فتح المجال السياسي في نهاية المطاف هو الذي ينتصر، وانتصاره إنما هو لصالح الجزائر. كما نقول أيضا أن المجموعات الضاغطة الآن والمعرقلة في الجوهر إنما بهذا الموقف هي تخالف وعد الرئيس بإجراء إصلاحات من جهة، وتلحق ضررا بالمصلحة الوطنية من جهة ثانية، وتساهم في تعميق الهوة بين الشعب والسلطة من جهة ثالثة، مما قد يفضي في نهاية المطاف إلى مزيد من الاحتقان لا تسرنا جميعا. يعني ابقى أستاذ عبد الله، يعني لو سمحت لي أستاذ عبد الله جاب الله، ابقى معنا يعني إذا سمحت. أعود إلى ضيفي الأستاذ جمال الدين. أستاذ جمال، رغم شطب الجبهة الإسلامية للإنقاذ من المشهد السياسي عام 91 وخروجها، لكن الآن في اتجاه يبدو نحو إفراز قوى إسلامية جديدة. هل سنشهد في الجزائر صعود الإسلاميين فيما لو فتحت نافذة يعني من الحرية؟ من يحاجج بالقول من الإسلاميين موجودين أصلا، يعني أنهم موجودون أصلا يعني في السلطة، ولكن مضيق عليهم يعني الآن ممثلين في حركة حمص. حركة حمص ما يعادل النهضة في تونس والعدالة والتنمية في المغرب هم حمص، يعني مدرسة الإخوان في الجزائر هم حمص، وهم في السلطة في الحكومة. هناك من يرى بأنه
هم موجودون الإخوان، التيار الإسلامي موجود ومشارك في الحكومة الجزائرية يعني، وفي السلطة بالتالي. بالعكس الآن ربما ردا يعني هم اصلا جزء منخرطين اساسا في العمليه السياسيه، منخرطين يعني. وقبل ذلك كما يعرف الاستاذ عبد الله جاب الله، حزب النهضه الذي اسسه ثم انشق وانقلب الكثيرون على الشيخ عبد الله جاب الله وانخرطوا مع السلطه يعني في فتره معينه. يعني هناك من يرى بأن الاسلاميين ليسوا بحاجه ربما لأن يعطوا فرصة في الجزائر. جديد. طيب دعني هنا أستاذ جمال أعود للشيخ عبد الله. شيخ عبد الله أسألك، يعني كان لك تجربة في تأسيس حزبين في السابق، فعلا اليوم ما الجديد في هذا الحزب في الخطاب اللي ستقدموه للجزائريين؟ نعم نحن في فئة مؤسسة ولله الفضل والمنة للصحوة الإسلامية في البلاد منذ بداية السبعينيات، وفعلا نحن اعتمدنا بعد الانفتاح السياسي التغيير عبر الفعل السياسي السلمي الرسمي والعلني، فأسسنا حركة النهضة الإسلامية ثم لاحقا حركة الإصلاح الوطني. ولكن السلطة يومها ما كانت صادقة في التوجه الديمقراطي التعددي، فعملت على حرب الأحزاب التي أسست بوسائل غير دستورية وغير قانونية، ونزلت أحيانا حتى إلى أساليب وطرق غير أخلاقية، نزل بعضهم طبعا إلى أساليب وطرق غير أخلاقية، فهم من أخذوا العناوين بسلوكات وتصرفات لا تقبل. صحيح ظاهر الحال الذي ينظر من بعيد يعتقد بأن فلان أسس ثم ترك وخرج، وفي مسرحية محبوكة ومفضوحة، وقد صادرت العديد من اعترافات دوائر مسؤولة وقفت وراء هذه تلك المؤامرات واعترفت بهذا الشيء. اليوم جبهة العدالة والتنمية هي تنظيم سياسي إصلاحي شامل مفتوح طبعا لكل الجزائريين والجزائريات، يريد أن يخدم رسالة نوفمبر في إقرار دولة جزائرية ديمقراطية واجتماعية ذات سيادة في إطار المبادئ الإسلامية. يعني يا شيخ عبد الله اليوم الخطاب والتراحم اليوم في حال يعني شاركتوا أسستوا الحزب وشاركتوا نعم هل اليوم الخطاب تطور باتجاه انه الاسلاميين قادمين لتشكيل يعني الحكومة للانخراط في العمل السياسي على اعلى المستويات بعد النجاحات طبعا اللي حققوها في المغرب وفي تونس والى حد ما في ليبيا؟ هذا امر طبيعي. هذه الامة تدرك بأن أفضل من ناضل دفاعا عن حقوقها وحرياتها وقضاياها الوطنية والقومية إنما هو التيار الإسلامي. كما تدرك أن التيارات التي كانت في السلطة خلال عقود من الزمن فشلت على صعيد التنمية، فشلت على صعيد رعاية الحقوق والحريات، فشلت على صعيد حماية ثوابت الأمة ومقومات شخصيتها، فشلت على صعيد التكفل بقضايا الأمة القومية وفي مقدمتها فلسطين، فشلت. ولذلك كانت الشعوب تمنح ثقتها للإسلاميين في جميع الاستحقاقات، ولكن سياسة التزوير التي كانت معتمدة من طرف الأنظمة كانت تحجب عن الناس حقيقة أصوات الأمة. اليوم بعد المتغيرات التي حصلت، بعد الربيع العربي الذي حصل، هناك وضع جديد، هناك احترام لإرادة الأمة، هناك تنظيم انتخابات حرة ونزيهة. ولهذا نجحت النهضة، نجحت في تونس ليس اليوم، نجحت من قبل، ثم وقع العدوان على النتيجة. شيخ عبد الله، هناك البعض تغير الوضع، ظهر كويس البعض يقول انه في الجزائر من قبل وفي المستقبل ايضا. استاذ عبد الله، البعض يقول انه التيار الاسلامي في الجزائر منقسم ومتشرذم ولا يمكن ان يحقق نتائج كبيرة خلال الانتخابات القادمة. لأي حد يبدو هذا القول صحيحا؟ نعم. البعض يقول انه التيار الاسلامي في الجزائر منقسم ومتشرذم ولا يمكن ان يحقق يعني نتائج كما حققه مثلا النهضة في تونس. إلى أي مدى يبدو ذلك صحيحا؟ لا، هذا الكلام يقولون هذا الكلام، دعهم يمنون أنفسهم. نحن نرى في مصر كم حزب في مصر دخل الانتخابات اليوم، كم حزب إسلامي من توجه إسلامي، ولكن الشعب له من الوعي بما يجعله يميز بين هذا وذاك، بما يجعله يصطف في نهاية المطاف أمام وراء القوة السياسية التي يعتقد بأنها هي القادرة على قيادة نضالاته فيما يحقق التنمية للوطن، فيما يرعى المصالح ويحفظ الحقوق والحريات، فيما يدافع بالفعل عن قضايا الأمة.
وصحيح نحن نتمنى ان الاسلاميين في نهايه المطاف يجدون فيما بينهم او يجدوا فيما بينهم صيغه من صيغ التكامل والتعاون وما الى ذلك. هذا مطلوب ولا بد من العمل من اجله، ولكن في المحصله النهائيه الشعب في نهايه المطاف هو الذي يقرر. طب دعني شيخ عبد الله اشرك ايضا. نريد ان تكون الانتخابات. ابقى معنا شيخ عبد الله لو سمحت وتكرمت، ابقى معنا. اعود للاستاذ جمال. استاذ جمال، هل يختلف الاسلاميين في الجزائر عن تجربه الاسلاميين في تونس؟ يعني في خلاف؟ هناك من يرى بالعكس، انه الاسلاميين اتعظوا، اخذوا دروس او تعلموا دروس من التجربه الجزائريه، وربما تغير في الخطاب الإسلامي بسبب التجربة الجزائرية. دعنا لا ننسى أنه ما حدث في الجزائر هناك ما زال من يحاجج، والشيخ عبد الله جاب الله يعرف هذا، من يربط الإسلاميين في الجزائر والتجربة الإسلامية ليس بالربيع إنما بشتاء الحرب الأهلية، بشتاء الجماعات المسلحة. وبالتالي الربيع في الجزائر هناك من يرى أن ربيع الإسلاميين لن يظهر بالضرورة في الجزائر، مع أنه أجهض بانقلاب في 92 في الحقيقة. هي النقطة، لأنه في الجزائر التجربة الدموية اللي يعني بعد تجربة الانتخابات في 91 جعلت الناس يعني يتخوفون من أي تغيير يمكن أن يأتي ربما بإسلاميين. ولكن مع أن الإسلاميين لا يتحملون لوحدهم، دعنا نكون منصفين وموضوعين، لا يتحملون لوحدهم المسؤولية عما حصل في البلاد. ولكن أكيد أن التجربة الجزائرية بالعكس ربما كانت محطة تأمل ونظر وإعادة نظر في الكثير من الأشياء بالنسبة للحركات الإسلامية في الجزائر، ومن بينها على ما أعتقد الشيخ عبد الله جاب الله أنه خطاب. لكن المشكلة حتى في خطاب الشيخ عبد الله جاب الله نلحظ ربما تطورا تغيرا، مع أنني لي تحفظات على خطابه الآن، بأنه أنا ألحظ نزعة انتصارية في خطابه، أن الأمور مسلمة وأن الإسلاميين إذا أجريت انتخابات سيفوزون بها بسهولة. هناك الكثير من الأشياء، يعني الشعب الجزائري أيضا لا يجب أن يؤخذ هكذا، أن الأمور جاهزة وبإمكان الإسلاميين أن يفوزوا بسهولة. ثم أي إسلاميين يعني هناك، دعنا لا ننسى، دعنا لا نغيب أيضا في اختلافات في الجزائر بالتأكيد. دعنا لا نغيب الرقم المهم ربما هناك الآن زعامات إسلامية تتحرك في الجزائر، ما زال هناك أرقام مهمة في الجزائر، ما زالت تيار جبهة الإسلامية الإنقاذ له حضور، ما زال يعني ما زالت أسهم عباسي مدني حاضرة، ما زالت أسهم علي بالحاج في الجزائر حاضرة. طيب. يعني هنا دعني ثم المشهد ليس أبيض وأسود في الجزائر، المشهد الإسلامي خاصة متنوع وفيه الكثير من الأطياف المضللة أيضا، في الرمادي أيضا. أعود شيخ عبد الله، يعني هنا هذه الثقة التي تتكلم بها، يعني ما حصده الإسلاميين في تونس وفي ليبيا شيء مختلف، يعني ليس كريدت أو يعني لكل الإسلاميين في العالم. في الجزائر يعني لأي مدى يمكن أن تراهنوا على نجاح يعني الإسلاميين؟ هل في رصيد شعبي يعني في الشارع؟ اولا انا اعذرني، كلامكم لا اسمعه، خاصه كلام ضيفك لا اسمعه، يعني لست ادري ما قال، لا اعرف ما قال، ولذلك معذره. هو كان شيخ عبد الله، يعني الاستاذ جمال الدين طالب كان يقول انه هذه الثقه الكبيره يجب يعني ان لا تاخذ الاسلاميين الى الغرور في الجزائر، انه يجب ان يفوزوا كما فاز الاسلاميين في تونس وفي غيرها. ثم دعني اضيف على ذلك انه حتى الحكومه، لو سمحت لي شيخ عبد الله، حتى الحكومه ممثله في وزير الشؤون الدينيه. طيب شيخ عبد الله، احنا واقعيين، احنا مطلبنا شيخ عبد الله اذا تسمع الان الاستاذ جمال امام الاحزاب، شيخ عبد الله، احزاب جديده ومنها جبهه العداله والتنميه. ثانيا، المطلب الثاني هو ان تنظم انتخابات قانونيه حره ونزيهه تحترم فيها اراده الامه، وبعد ذلك من اعطاه الصندوق سنكون أول المهنئين والمباركين له. وهذا لا يتعارض مع ثقتنا الكاملة في أن المرحلة القادمة بالنسبة لهذه الأمة إنما هي مرحلة منح الثقة للتيار الإسلامي، لأن هذه الأمة كما ذكرت جربت التيارات أخرى وفشلت التيارات أخرى، على صعيد التنمية فشلت، على صعيد رعاية المصالح الرعاية العادلة فشلت، على صعيد التكافؤ الحقيقي بالحقوق والحريات
فشلت على صعيد تداول الاحزاب على السلطه عن طريق الانتخابات الحره والنزيهه فشلت. طيب الى غير ذلك من طيب ما هي الضمانات؟ الشيخ عبد الله دعني تريد ان تختبر تيارا اخر. دعني انقل الميكروفون للاستاذ جمال. هو كان لديه تعقيب على حديثك، لو تستمع لو سمحت. استاذ عبد الله جاب الله، قد يقول المواطن الجزائري اي ضمانات يقدمها الاسلاميون انهم يحققون العداله والتنميه؟ هذا التعبير الذي اصبح علامه تجاريه ربما لها هناك اقبال كبير من الاسلاميين عليها. العداله والتنميه في تركيا نموذجا، ربما هو المارك ديبوزي، هي العلامه المسجله. العداله